ايوا طويجين، واش من طويجين اللي ذاقو عندك ما ينساش بنتو ويسولك باش موجده. ايوا ها نتوما شوفوا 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 زوقتوا بالويزات محمرين نترا عويناتكم. يلاه البنات لبسوا طابلياتكم ودخلوا للكوزينه وريوني حداكتكم ما شهيتكم. السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناتي ومع فيديو جديد. اليوم هاد الطويجين بالبطاطا حلوة وخيزو مزيج بجوج ديال الخضر، تنتمنى توجدوه. دابا الطريقة والمقادير. غادي نحتاجو لهاد الطويجين ديال الدجاج بالبطاطا الحلوة وخيزو اللي هو الجزر، طريفات ديال الدجاج اللي عندكم درتو في الطاجين، البطاطا الحلوة بعض الحبات، وخيزو حتى هو. عندنا الزيت البلدية كاس الارب، ما بين زيت بلديه وروميه انا خلطتهم، واحد البصله اللي غادي نشلضها، الملحة، الابزار، الخرقوم، سكينجبير، دويمه ديال الزعفران الحر اولا زعفران الحر ولا ما عندكمش بلاش، ضرسات ديال الثومه، شوية ديال الربيع، قزبر ومعدنوس، شوية ديال الزبيب واللوز هيل تزيين. غادي نسلقو وغادي نقليه ونزوق به. ايوا لالا غادي نبداو في الطريقة ان شاء الله. في الطاجين راه دايرين الدجاج، شلطت عليه هذيك البصله وحكيت عليه 3 ضرسات ديال الثومه. دابا غادي نزيد العطريه اللي هي الخرقوم، سكينجبير، الابزار، دويمه ديال الزعفران الحر، مليحة. غادي نزيد الربيع، والزيت بلديه وروميه. دابا غادي ندير الطاجين يتشحر. باش ما يتحرقناش غادي نزيدو شوية ديال الماء سخون باش ما يطرطقناش الطاجين، العطريه ما تحرقش وفي نفس الوقت الطاجين ما يطرطقش. درت الماء سخون. دابا غادي نمشي نقي خيزو والبطاطا الحلوة. الدجاج هو تقلى، هو بصيله. دابا غادي نستفو عليه الخضيره، هاي الخضرة اللي قطعت، البطاطا الحلوة وخيزو. ندير زواق عشوائي وصافي. غنزيد شوية ديال الزبيب في الوسط. غنسقي بمويها من الجنب تقريبا كاس الماء. دابا غادي نغطي عليه يبدا يغلي. غادي نهز المرقه ونسقي الوجه. خديت حفينة ديال اللوز اللي سلقتها ونقيتها وقليتها باش نزوق بها الطاجين. الطاجين ها هو وجد مقيلي وغزال، ما شهيتكم، واحد الرويحه طالعه غزاله. دابا غادي نرشو بشوية ديال اللويزات مقليين. ايوا نقدموه بصحتكم وراحتكم. البنات طويجين هو وجد، زوقتو بالويزات قليتهم. وتنتمنى يعجبكم وما تنساونيش من like و abonner والضغط على الجرس والتعليقات اللي ديما تتحفزني. وشكرا، الى الملتقى ان شاء الله.